أهلا وسهلا بكم أعزائي المشاهدين في كل مكان. وفاة الفنانة الجميلة شيرين سيف النصر قبل قليل. كشف شريف سيف النصر شقيق الفنانة شيرين سيف النصر عن وفاة شقيقته، حيث كتب على حسابه: توفيت إلى رحمة الله اليوم أختي الصغيرة غير الشقيقة الفنانة شيرين هانم إلهام سيف النصر. وتمت الصلاة والدفن في مقابر العائلة في هدوء وسكينة كما طلبت الراحة. وتقتصر المراسم على ذلك بدون عزاء طبقا لوصيتها، برجاء الدعاء لها بالرحمة والمغفرة، وإنا لله وإنا إليه راجعون.